السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا ليكزرسيس ولا لابليكاسيون، نحاولوا نخدموا لا كيسيون 5. اخر مره وقفنا في لا كيسيون 5. دونك نديروا لا كيسيون 5. شنو قالوا لنا؟ نبداو بتيت ا. اذا الهدف من لا كيسيون 4 هو ريزودر لي زيكواسيون، وفي من طبيعه الحال لي زيكواسيون اللي فيهم غاسين انيام. وبالنسبه لا كيسيون 5 غنحاولوا نخدموا دوك لي زينيكواسيون اللي فيهم الراسين بالضبط راسين كوب. نبداو بأ. دوكا شنو غنديرو هنا؟ الهدف هو ريزولفون دون ار. شنو هي لينيكواسيون؟ نسميها اي ا. لينيكواسيون تاع السؤال ا شنو فيها؟ فيها الراسين تخوازيام تاع اكس بلس 1 انفيريور ستريكتوم. هذه هي لينيكواسيون اي ا. دونك اول حاجه نحددوها قبل ما نسميتو الى دوت البال. عندنا تما الراسين، عندنا هنا الراسين تخوازيام. اذا اول حاجه ملي تشوفوا الراسين ضروري خص داكشي اللي وسطو يكون موجب. اذا واش هذه ديما عندها معنى؟ واش عندها معنى في ار كامله؟ لا. دونك غنمشيو نشوفوا فوقاش عندها معنى. من اخر خصنا نحددوا مجموعه التعريف. اذا في هذه النقطه هذه شنو غنديروا؟ دونك ديتيرمينو l'ensemble du définition تاع شنو؟ تاع هاد ليكواسيون اي ا. l'ensemble de définition de IA تاع هاد ليكواسيون هادي. اذا قلنا دونك l'ensemble de définition تاع IA شنو غنحطو فيها؟ غنحطو فيها لي زيليمون من ار، لي زيكس من ار. ديما لي زيكس من ار علاش لا عندنا هنا ار تلكو شنو؟ اذا شنو هو المشكل هنا؟ هو خص يكون داكشي اللي وسط الراسين تخوازيام خص يكون بوزيتيف. معنى اخر لي زيكس من ار ديما انا نحاول نقلبو على اكس شنو كيحقق. اذا اكس خص يكون كبر او تساوي من ناقص 1. اذا هاد اشنو هما الاعداد الحقيقيه اللي كبر من ناقص 1؟ نقدروا نجمعوهم في واحد الكتابه اخرى. نقدر نحبس هنا، نقدر نكتبوهم على شكل انترفال اللي هي من ناقص 1 بلس انفين. دونك هذه هي لونسومبل دي ديفينيسيون. اذا في النقطه الثانيه شنو نديرو؟ دابا غنمشيو نحلوا هذه المتراجحه في لونسومبل دي ديفينيسيون. دونك اول حاجه غنديرو ديما ملي تحدد مجموعه التعريف ملي دوز للمرحله الاخرى دير سوا اكس ابارتي لمجموعه التعريف. دونك سوا اكس ابارتي لمجموعه التعريف تاع المتراجحه اي ا اللي كتساوي من لانترفال من ناقص 1 داخله حتى بلس انفين. اوكي مزيان. يلا تبعوا معايا شنو غندير. قلنا شنو غنمشي ناخذ المتراجحه تاعنا. دونك راسين تخوازيام تاع اكس بلس 1 انفيريور ستريكتومون 2 سي اي سولمون سي ولا تي كيفو ا. اشنو غندير هنا؟ بغيت نحدد اكس شنو كيحقق، وهنا ندير راسين تخوازيام. دونك غنرفع هنا لا بويسونس 3 وهنا لا بويسونس 3. لا بروبريتي اش كتقول لك؟ ملي تكون عندنا شي حاجه صغر قطعا من شي حاجه اخرى، هادي راهي تي كيفو ا. الا رفعتي هنا لا بويسونس 3 هنا لا بويسونس 3 كيبقى داكشي صحيح. اوكي. دونك غنرفع هنا لا بويسونس 3 وناقص لا بويسونس 3 وعندي تكافؤ، عندي الحق نمشي عندي الحق نرجع. اذا رفعت هنا لا بويسونس 3 وهنا لا بويسونس 3 هادي عندي راسين 3 مع لا بويسونس 3. دونك كيطير داك الراسين. ديما ملي يكون عندك راسين 3 بغيت طيرو رفع لا بويسونس 3. وشحال هي 2 لا بويسونس 3؟ هي 2 فوا 2 فوا 2 ثلاثه المرات. 2 فوا 2 الاولى هي 4 و 4 فوا 2 هي 8. دونك غيكون اكس صغر قطعا من 8 ناقص 1 اللي هي من 8 ناقص 1 اللي هي 7. مزيان. يلا تبعوا اشنو دابا مجموعه الحلول. نقدروا نكتبوا هذه على شكل انترفال. دونك اكس كي ابارتي على شنو؟ اكس صغر من 7. دونك من المول لانفيني حتى ل 7 و7 كي دايره خارجه ولا داخله عندي هنا ستريكت دونك خارجه. دونك شنو هي مجموعه التعريف؟
ماشي هي دي مجموعه التريف، لا، خصك تاخذ هذا الشيء ودير ليه التقاطع مع مجموعه. ما تنساش اكس خص يكون كبر من ناقص واحد. اذا هنا خص يكون اكس كبر من ناقص واحد وصغر من 7. خص يكون اكس، لا نشوف هنا شنو لقينا بان اكس صغر من 7. كاين هنا 7 وكاين هنا ناقص واحد. هذه اش كتقول لك؟ ضروري خص يكون اكس كبر من ناقص واحد. ها هي ناقص واحد، من ناقص واحد داخله الفوق. وشنو هي مجموعه الحلول هنا؟ عندنا اكس خص يكون صغر من 7 قطعا. خصني اكس يكون صغر من 7 قطعا. شوف 7 راه درتها خارجه. دونك فين عندي الزرق والكحل؟ فين عندي في هذا الانترفال هذا من ناقص واحد داخله حتى 7 خارجه. دونك نكتب هنا دونك لونسومبل سوليسيون تاع ليكواسيون اي ا فين؟ في ار، هنا بوان فيرغول في ار. اشنا هي من ناقص واحد حتى 7 و7 خارجه. علاش؟ لان عندي هنا ستريك. هذه هي مجموعه. انا سهله، خص يكون اكس كبر من ناقص واحد انا خص يكون كبر من ناقص واحد وخص يكون صغر من 7. دونك فين كاين هنا هادو هما الاعداد اللي كاينين، هادو هما الاعداد اللي كبر من ناقص واحد وصغر من 7 هما هادو، وناقص واحد داخله و 7 خارجه. دابا غندوزو للبي. الى هادشي اللي كندير فهمتي معايا شنو غدير؟ هبط لا فيديو لتحت، دير جيم لا فيديو، دير شي كومونتير. الا ما فهمتي شي حاجه دير كومونتير قول راه ما فهمتش هادي، ممكن نعاود معاك الا بقى لي الوقت. وما تنساش تابونا في لاشين الا باقي ما درتيش ديك ابوني. هبط على ديك ابوني اللي بالاحمر وبرك عليها. اذا نكملوا بي. شنو قالوا لنا ريزودغ ديك لينيكواسيون اللي كاينه تمايا. دونك شنو غنديروا في بي؟ دونك ريزولفون دون ار مجموعه تاع لي ريال لينيكواسيون. شنو هي لينيكواسيون؟ هي اكس نسميها دونك انيكواسيون. شنو هي انيكواسيون بي؟ شنو هي لينيكواسيون بي؟ هي اكس لا بويسونس 3 موان 3 سوبيريور إيكال 0. مزيان. دونك اول حاجه شنو غنديرو؟ يلا تبعوا معايا هنا. دونك غتعطينا هذيك اكس لا بويسونس 3، هذيك ناقص 3 غنديوها لجوج غتولي 3. دونك الا بغيت هنا اكس خصني ندخل هنا راسين تخوازيام هنا وهنا. داك خصني ندخل راسين تخوازيام. دابا باش ندخل راسين تخوازيام خص يكون هادشي بوزيتيف. دونك غنمشي ندير جوج حالات تمايا، الا كان اكس بوزيتيف وإلا كان نيجاتيف. دونك ندير هنا بروميير كا. الحاله الاولانيه هي غناخذ الا كان اكس نيجاتيف، الا كان اكس صغر او تساوي من صفر. دونك قلنا شنو؟ قلنا اكس لا بيسونس 3 موان 3 بوزيتيف تكافئ شنو؟ مشيت خديت المتراجعه غنلقى بان اكس لا بيسونس 3 كبر من او تساوي 3. مزيان. قلنا شنو؟ قلنا اكس انفيريور 0. ها هي دابا اكس صغر من صفر. كيفاش غتكون اكس لا بويسونس 3؟ ديما شي عدد ملي كيكون سالب ورفعتيه ودرتي ليه لا بويسونس اكسبوزون على بويسونس نومبر امبير فردين ديما كيبقى نيجاتيف. الا كان شي حاجه نيجاتيف ودرتي ليه على بويسونس 3 ولا 1 ولا 5 ولا 7 غير يكون داك البويسونس نيجاتيف. الا كان امبير، الا كان داك ليكسبوزون داك الاس الا كان نيجاتيف، الا كان اودي امبير كيبقى داك العدد. الا كان نعاود، الا كان عندنا شي نومبر نيجاتيف، الا درتي ليه على بويسونس نومبر اللي هو امبير كيبقى نيجاتيف. دونك غتبقى عندنا اكس لا بويسونس 3 راه امبير، اذا عندنا اكس نيجاتيف ورفعناه على بويسونس امبير. كيفاش يبقى نيجاتيف؟ كون درنا على بويسونس بير غيولي بوزيتيف. مزيان. اذا عندنا هذا نيجاتيف وكي دايره 3 راه بوزيتيف. اذا واش عمركم شفتوا شي عدد سالب كبر من عدد موجب؟
لا، راه ديما العدد الموجبه كيكونوا كبر من الاعداد السالبه. هنا شنو لقينا؟ لقينا بان العدد السالب اكس على بيسونس 3 كبر من العدد الموجب. اذا واش كاين شي عدد سالب كيحقق هذه؟ لا. دونك هنا مجموعه الحلول تاع هاد ليكواسيون في الحاله الاولانيه الا كان اكس شحال كتساوي مجموعه فارغه. دابا غندوزو للحاله الثانيه، معنى اخر الا كان اكس سالب راه هنا ما عندها حتى حل، مجموعه فارغه. غنمشيو للحاله الثانيه هي اذا دوزيام كا ودي ماشي بروميير كا. دوزيام كا هي غناخدو سي اكس بوزيتيف. مزيان. دونك اون اكس على بيسونس 3 موان 3 بوزيتيف. دونك équivaut à si seulement سي شنو؟ دونك اكس على بيسونس 3 supérieur égal à 3. اشنو غندير باش نلقى اكس؟ غندخل راسين تخوازيام. راه ردوا لي على بال علاش خديت اكس بوزيتيف، لان هنا عندي الحق ملي غيكون اكس بوزيتيف اكس على بيسونس 3 غيكون بوزيتيف، عندي الحق ندخل راسين 3. ولكن كون جيت انا كون عطاوني المعادله وبقيت خدام بحال هكا، درت اكس على بيسونس 3 مان 3 تكافئ اشنو؟ غندير اكس على بيسونس 3 كبر من 3، وغيجي دوك المجتهدين وغيديروا هنا اكس على بيسونس 3. ايوا راه هادي اكس على بيسونس 3 راه يقدر تكون سالبه. داكشي علاش انا درت جوج حالات. علاش؟ لان ملي راه ما عندكش الحق دير الراسين تخوازيام تاع اكس على بيسونس 3، ما عندكش الحق دير هادشي تيكون هادشي اللي على جذور خصو يكون بوزيتيف. داكشي علاش خديت هنا الا كان اكس بوزيتيف دابا عندي الحق ندخل راسين. ولكن هنا الا كان اكس نيجاتيف ردوا البال هنا راه ما دويتش على الراسين كاع، ما عنديش الحق ندخل الراسين، حيت الا كان اكس نيجاتيف غتبقى عندنا هادي غيولي نيجاتيف، وراه هادشي ما كاينش في الرياضيات، ما عندكش الحق شي عدد سالب تدخل عليه الراسين تخوازيام. دوك غندخل راسين تخوازيام هنا وهنا. شحال عطاتينا هادي؟ عندنا هنا اكس على بيسونس 3 غاسين تخوازيام تاع اكس على بيسونس 3 هي اكس. وهذا العدد هذا بلا ما شي واحد فيكم آلة حاسبة، هذا العدد هذا ما كيتبسطش بحال جذر مربع جوج. هنا جذر مربع جوج هذا ما يمكنش يتبسط. شحال كيساوي جذر مربع جوج. الا خديتي آلة حاسبة راه غتمشي غير للقيمه تقريبيه. جذر مربع جوج ما عندوش قيمه تقريبيه اللي كتساوي. صافي. معنى اخر الا خديتي آلة حاسبة غتعطيك 1 لا، هاد جذر مربع جوج راه ما كيساويش 1.4، كيساوي غير تقريبا. حنا راه بغينا في الرياضيات ما كنمشيوش تقريبا، ما عمركم ما تشوفوني كتبت تقريبا هنا. اذا هاد الراسين تخوازيام تاع 3 خليوها بحال هكاك، راه عدد هذا غير هو ما يمكنش نبسطوه. مزيان. دوك اشنو تكافئ اشنو؟ اذا اكس كينتمي لاش من المجال من راسين تخوازيام تاع 3 تالي حتى بلس انفين. علاش درت هنا راسين تخوازيام داخل اللي عندي و ايكال. دوك ردوا البال هنا الا كان اكس كينتمي لهادشي راه بوزيتيف، دونك ما كاينش تناقض. دونك نكتبوا الوغ شنو؟ دونك شنو هي مجموعه الحلول في الحاله الثانيه؟ هي هذا المجال هذا. بار سويت. دابا شنو هي مجموعه الحلول في ار؟ اذا بار سويت لونسومبل سوليسيون تاع ليكواسيون عندنا في ار شنو هي اس واحد اتحاد اس جوج. معنى اخر غنمشي ناخذ لي زيليمون اللي كاينين هنا واللي كاينين هنا وغنجمعوهم. هنا راه ما فيها حتى ايليمون، دوك كتبقى لنا غير هذه. وشنو كتساوي هذه؟ كتساوي هي مجموعه فارغه هي اس واحد اتحاد هذه المجموعه هذه اتحاد من راسين 3 تاع 3 حتى بلس انفين. وشحال كتساوي هذه؟ انا غناخذ هذه المجموعه وغنزيدوا عليها والو. اذا بقى لنا هي من راسين تخوازيام تاع 3 حتى بلس انفين. دونك هذه هي مجموعه الحلول. غندوزو دابا للسي. ناخدو ورقه جديده. دونك غنديرو سي. دونك اش غنديرو في هاد السي هادي؟ دونك عاوتاني دونك اون غيزو غنحلو لين ايكواسيون لا دون ار شنو هي لينيكواسيون عندنا؟ غادي نسمي هادي غنسميها لينيكواسيون سي. جوج نقاط
شنو هي ليكواسيون؟ هي اكس بلس 2 سوبيريور ستريكتومون ا راسين تخوازيام تاع اكس او كاري بلس 8. مزيان. يلا لاحظتوا هادي. دونك اول حاجه شنو غنديرو؟ نحدو مجموعه التعريف. دونك نيشان هادي باينه مجموعه التعريف. دونك لونسومبل دي ديفينيسيون تاع ايسي شنو هي؟ تاع لينيكواسيون سي شنو هي؟ اذا خص يكون داكشي اللي وسط الراسين بوزيتيف. راه اكس كاري بوزيتيف، الا زدنا 8 غتبقى بوزيتيف. دونك هادي راه ديما مديفينيه، ما كاين حتى مشكل في هادي. دونك سوا اكس ابارتين ار اللي هي لونسومبل دو ديفينيسيون تاع ليكواسيون ايسي. ليكواسيون ايسي. دونك اون شنو؟ يلا تبع معايا. هنايا بغينا حنا اكس، ولكن ردوا معايا البلاد هاد اكس كاري راه كاينه وسط الراسين تخوازيام. دونك اول حاجه غندير غنمشي نحيد ديك راسين تخوازيام. دونك غنرفع هنا لا بويسونس 3 وهنا لا بويسونس 3. دونك قلنا شنو؟ قلنا اكس بلس 2 سوبيريور ستريكتومون الراسين كوب ولا راسين تخوازيام تاع اكس كاري بلس 8. ردوا معايا البال. البروبرتي اش كتقول لنا؟ الا عندنا اكس سوبيريور ستريكتومون يكريك، هذه راه تكافئ ان اكس لا بويسونس 3 سوبيريور ستريكتومون يكريك لا بويسونس 3. عندك الحق تمشي وعندك الحق ترجع. علاش؟ لان لا فونكسيون هاد لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس لا بويسونس 3 هادي ستريكتومون كرواسون. دونك الا كانت هادي عندك الحق ترفع لا بويسونس 3 ما كتغيرش، وإلا كانت هنا عندك الحق تحيد ديك لا بويسونس 3. اش كنديرو؟ كندخلو راسين تخوازيام اللي هي حتى هي ستريكتومون كرواسون على 0 بلس انفين. دونك اش غندير هنا اكس بلس 2 غنرفع هنا لا بويسونس 3 وغنرفع حتى هنا لا بويسونس 3 وما غاديش نغير المتفاوته. دونك هنا شحال؟ هنا غتعطيني متطابقه هامه ا بلس بي على بويسونس 3. ا بلس بي على بويسونس 3 شنو كتساوي هادي؟ كتساوي ا على بويسونس 3 بلس بي على بويسونس 3 بلس 3 ا بي فاكتور تاع ا بلس بي. هي اللي غنطبق. دونك عطاتنا اكس على بويسونس 3 بلس 2 على بويسونس 3 بلس شنو؟ بلس 3 فوا بي ا. هادي نقدر نقلبها، نقدر ندير بي ا، نقدر هنا ندير بي ا بمعنى اخر تعطينا فوا 2 فوا اكس فاكتور شنو؟ تاع اكس بلس 2. هادشي كامل انفيريور ستريكتومون. ردوا بالنا عندي راسين تخوازيام لا بويسونس 3. دونك غيطير داك راسين تخوازيام غتبقى لنا اكس كاري بلس 8. نرجع لهنا. راه هاد لينيكواسيون هادي معرفه على ار كامله ما فيهاش مشكل. علاش؟ لان داكشي اللي وسط الراسين خص يكون بوزيتيف، وراه هنا راه بوزيتيف. داكشي علاش درت هنا هادي ما فيهاش مشكل، معرفه على ار كامله. علاش؟ لان هادشي ديما غيكون بوزيتيف. علاش؟ لان اكس كاري بوزيتيف غتولي اكس كاري بلس 8 غتولي كبر من 8 و8 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف، ما كاينش المشكل. داكشي علاش تكون معرف على ار كامله. نرجع لنا ونكمل. دوك غتبقى لنا هنا اشنا هي جوج على بويسونس 3 راه هي 8. عندك هنا 8 وعندك هنا 8 غتختزل بها غتمشي. علاش؟ لان الا جبتي هادي عندها غتعطيك صفر. مزيان. اذا غتبقى لنا اكس على بويسونس 3 ها هي، هادي اكس على بويسونس 2 ها هي غنرجع لهاد الجي غتولي موا اكس على بويسونس 2. مزيان. وشنو غندير هنا؟ غنشر عندي دونك 3 فوا 2 هي 6 واخا نمشي غير بشويه. اذا 6 اكس فاكتور تاع اكس بلس 2 كبر من شنو؟ كبر من صفر. علاش؟ لان 8 راه مشات و اكس على بويسونس 2 ها هي رجعت لهاد الجي. دونك تما ما غادي يبقى والو، غادي يبقى صفر. دونك 6 اكس هي زائد 6 اكس كاري، 6 اكس في 2 هي زائد 12 اكس كبر من صفر. دونك هنا شحال عطاتنا اكس على بويسونس 3. هنا 6 ناقص 1 هي 5 زائد 5 اكس كاري زائد 12 اكس كبر من صفر. اذا خصنا نشوفوا فوقاش هادشي موجب. ديما ملي تكون عندك شي حاجه بحال هكا، ملي تكون عندك متراجعه حاول تعمل وحاول دير الجبر الاشاره. ديما ملي تكون عندك معادله متراجعه من جوج للفوق انيكواسيون من دوغري بمعنى اخر الا كانت على شكل بولينوم، الا كانت على شكل بولينوم من تخوازيام دوغري الفوق اشنو خصك دير؟ حاول تعمل وحاول دير جوج الاشاره. دونك هنا عندنا اكس وكاين هنا وكاين غنعملو باكس. دونك عندنا اكس فاكتور شنو؟ الا عملت باكس غتبقى لنا اكس كاري بلس 5 اكس بلس 12. مزيان.
دابا هاد اكس هادي راه ساهل باش نديرو جوج الاشاره. دوك دابا اكس راه ساهل باش نديرو جوج الاشاره، غنمشيو نديرو جوج الاشارات عادي. دوك اشنو خصنا نديرو هنا؟ خصنا يا نحاولوا يبان لنا شي حل، يا غنحاولوا نبين لنا شي حل، ولا نديرو دلتا. دابا خصنا نشوفوا فوقاش هادشي موجب، البلاصه فين هادشي موجب هذيك هي مجموعه موجب قطعا، هذيك هي مجموعه الحلول. دوك اشنو خصنا نديرو جدول الاشارات عادي. دوك باش نديرو جدول الاشاره خصنا الحلول الا كاينين بعدا. دوك غنمشيو نشوفوا واش هادي عندها حلول ولا لا. دوك اش غنديرو هنا؟ غنشوفوا الا بان لنا شي حل نيشان. دوك شي عدد نعوضوا الاكس ونلقاو صفر، ما بانش لنا غنديرو دلتا، غنشوفوا واش بان لنا شي حل ولا لا. دوك اكس كاري بلس 5 اكس بلس 12. دوك شي عدد نعطيو الاكس ونعوضو هنا ونلقاو صفر. الا عطينا الاكس 4 ناقص 4 ودي، الا ما خدامش ناقص 4. عطينا ناقص 2، دوك اش غنديرو؟ نمشيو نديرو دلتا، قلنا دلتا تاع اكس كاري بلس 5 اكس بلس 12 تساوي شنو هو دلتا؟ هو بي أس 2 اللي هي 5 أس 2 ناقص 4 فوا شنو هو المعامل هذا؟ اذا لا كاين هنا، البي هو 5 وهذا هو السي. دوك ناقص 4 فوا اللي هو 1 فوا السي اللي هو 12. دونك هادشي بان لي غيكون سالب. 5 أس 2 هي 25 ناقص 4 في 12. شنو هي 4 في 12؟ هي 48 وقيله. اش غندير هنا؟ نزيدو على حسيبه. دونك 4 مضروبه في 12 تساوي 48. ناقص 23. دوك عطينا دلتا سالب قطعا. الوغ اذا عندنا حدوديه من الدرجه الثانيه درنا ليها دلتا ولقينا سالب. دونك شنو هي الاشاره تاعها؟ ملي كيكون دلتا سالب دونك راه ما عمرها ما كتساوي صفر. من اخر الحلول ما كاينينش. شنو هي الاشاره تاع هذه كامله؟ هي اشاره ا، وكيدير ا هو واحد، كيدير واحد موجب. دونك هادشي راه ديما موجب قطعا. بقينا نديرو جوج اكس عامل اكس أس 2 يلا. هاد اكس فوقاش كتساوي صفر؟ فوقاش اكس كتساوي صفر؟ ملي كتساوي صفر. دوك اش كنديرو هنا؟ دوك هنا راه موجب وهنا سالب. هنا فوقاش اكس دوك راه اكس هنا صفر، هنا غتكون بوزيتيف وهنا نيجاتيف. مزيان. دابا شنو هي الاشاره تاع هادي؟ هنا ديما ملي تكون عندك ا اكس أس 2 زائد بي اكس زائد سي، ملي كتحسب ليها دلتا وكتلقاه سالب، ملي كتلقاه سالب قطعا، هادي اشنو هي الاشاره تاعها؟ ما عمرها ما كتساوي صفر. شنو هو الاشاره تاعها؟ هي اشاره ا، هي اشاره ا. شنو هو الا في هاد الحاله؟ دونك عندنا الا في هاد الحاله كيساوي واحد. دونك شنو هي الاشاره واحد؟ هي بوزيتيف. دونك غدير هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف. دونك بوزيتيف كامله غير هنا غندير هاد الشرط هذا انا نتوما تشوفوا علاش. دونك هنا عندي دابا الجداء، دابا عندي وحده فيهم كتساوي صفر، عندي اكس كتساوي صفر. الا كانت اكس كتساوي صفر كاين هنا اكس، دونك غيبقى لنا صفر. غنرجعو هنا موجب في موجب وسالب في سالب يعطينا سالب في موجب يعطينا سالب. دابا حنا اش غنشوفو فين موجب قطعا. اذا فين عندنا اللي موجب قطعا؟ دونك صفر لا، صفر ما داخلش. علاش؟ لان في صفر كتساوي صفر. دونك من صفر بلس انفيني. دونك شنو هي مجموعه الحلول تاع هادي؟ هي ملي غيكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف فين عندنا زائد من صفر بلس. دونك شنو هي مجموعه الحلول؟ مجموعه الحلول غنمشيو نشوفوا فين عندنا هادشي موجب. ها هو فين عندنا هادشي موجب قطعا. اذا فين عندنا موجب قطعا؟ هنا على هي زائد. والصفر داخله ولا خارجه؟ ردوا البال، راه الا كان اكس كيساوي صفر غيكون هادشي كيساوي صفر. حنا ما بغيناش يكون كيساوي صفر ستريكت. دونك هاد الصفر خارجه ما داخلاش في الانترفال. دونك شنو هي مجموعه الحلول هنا؟ شنو هي مجموعه الحلول؟ نكتبها غير هنا. دونك شنو هي مجموعه الحلول؟ دونك مجموعه الحلول هي اس في ار. شنو اش غتكتبوا هنا؟ غتكتبوا من تحت الجول بار سويت لونسومبل سوليسيون تاع ليكواسيون دو ار. شنو هي؟
هي من 0 بلس انفيني. علاش؟ لان في 0 بلس انفيني فين عندنا هادشي ستريكتومون بوزيتيف. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا ديك لا بروبوزيسيون وغنحاولوا نخدموا لابليكاسيون 1. الا بقينا الوقت غندوزو لابليكاسيون 2، ما بقاش لنا غنخدموا غير لابليكاسيون 1. الا عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش تابونا في لاشين، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاك، ودير جيم لا فيديو، والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.